كوكو حبيباتي. دونك توجور مع غوسيت روزي. على بالي عندي بزاف ما درتش لي غوسيت، مي هاد لا غوسيت هاد الوصفه على بالي بلي كامل حتعجبكم وكامل حتعطيكم نتيجه مرضيه جدا جدا جدا. دونك تبعوا بيان، راني درت لكم الوصفه فريمون بالديتاي كيما راكم تشوفوا. درت هنايا مغرفه ماكله تاع خميره الخبز بيان سور، وزدت هنايا مغرفه مدافي. دونك نبداو بمغرفه وحده نخلطوا بيان، ومن بعد نبداو نزيدوا المكونات الاخرين تاع الوصفه. تبعوا بيان معايا الوصفه، تبعوا بيان معايا لي زيتاب اللي نخلطوا بهم هاد لا روسيت ديالنا، سي تري تري امبورطون. دونك ما تستهزاوش في لي زيتاب هادوما باش يعطيو لكم النتيجه اللي نوعدكم بها. دونك هنايا زدنا المغرفه دوزيام تاع المدافي بيان سور مع الخميره ونخلطوهم. دونك ولا لاحظتوا انا هنايا راني نستعمل مغرفه تاع بلاستيك. دونك هي لو ميو c'est de trouver une cuillère اللي elle est assez solide، ماشي هذوك المغارف جوطابل بيان سور. انايا راني نستعمل هذوك المغارف اللي ياكلوا بهم دراري صغار. دونك تجي يابسه بيان، نقدروا نخلطوا بها ونقدروا نخرجوا لا تيكستور بيان كيما يلزم بلا ما تجينينا هذيك المغرفه. دونك كيما راكم تشوفوا نخلطوا بيان. الخليط ديالنا لازم يولي اون بات، تجينا اون بات دور، تجينا لا بات هذيك يابسه شويه بيان سور. ومن بعد كل ما نزيدوا في المكونات ديالنا كل ما تزيد ترطب، ورايحين تشوفوا لا تيكستور ديالها اون تيكستور فريمون اللي تكون طريه رطبه اللي تساعدنا في التطبيق بيان سور تاع الوصفه على وجهنا ولا حتى على باقي مناطق الجسم، مي سورتو هنايا على الوجه. دونك الوصفه هذه سكي بيان فيها سي كو فريمون تمدلكم نتائج رائعه وفي اقصر وقت، يعني النتيجه تاعها ليفيكاسيتي تاعها هايله. دونك كيما راكم تشوفوا هنايا كيما قلت لكم سبقنا وقلنا نعاود لكم المكونات الاولين. درنا مغرفه ماكله تاع خميره الخبز، درنا 2 مغارف تاع مدافي، 2 مغارف ماكله بيان سور، وهنايا زدت مغرفه قهوه برك تاع القارص، ما كثرتش القارص، درت مغرفه قهوه تاع عصير الليمون. نزيدو نخلطوا تاني المكونات تاعنا بيان حتى كي يدخل القارص مع باقي المكونات الاولين اللي هما الخميره والمدافي بيان سور. الماء ما لازمش يكون سخون باش ما يقتلناش الخميره تاعنا، وما لازمش يكون بارد تاني باش يعطينا التفاعل هذاك البكتيري اللي نستحقوه في خميره الخبز بيان سور. دونك كيما راكم تشوفوا نخلطوا الخلاط، سي افو دو فوار كيفاش تخلطوا. المهم سورتو اللي ناكد عليه هو انكم تستعملوا دونك اناء يكون زجاجي ولا بلاستيكي. انا جو بريفير يكون زجاجي، مام طبسي بول نيمبورط، ليسونسيال ما يكونش تاع حديد. ولا لاحظتوا ميم كي خلطت علاش نستعمل المغرفه تاع البلاستيك باش ما تكونش الاكسده وما يبدليش ليفي تاع لي كومبوزون اللي درتهم. دونك نستعمل توجور مغرفه تاع بلاستيك. هنايا راكم تشوفوا درت هنايا صابون دزاير. صابون دزاير خليوه في بلاصه سخونه ولا دفيوه شويه، حطوا لو بو تاعكم ولا في ماء دافي باش يولي لكم ليكيد. دونك نستحقوا هنايا لو ليكيد تاع صابون دزاير. صابون دزاير راكم تعرفوه كامل، ما كاش اللي ما يعرفوش، انا نستعملوه بزاف في الوصفات ديالي، سورتو في التنظيف، ينقي تري بيان، يقشر تري بيان ويفتح البشره. دونك راكم تعرفوه هايل صابون دزاير، برك لازم تستعملوه تاني تعرفوا كيفاش تستعملوه وواش تستعملوه. دونك كيما قلت لكم زدنا هنايا مغرفه قهوه تاع صابون دزاير يكون ليكيد، خلطنا تري بيان. دوكا لازم نخلطوا تري بيان لي كومبوزون تاعنا، مهم جدا يدخلوا كامل في بعضهم وتولينا لا تيكستور، خاصه لا تيكستور تاع الوصفه تاعنا لازم تكون ماشي ليكيد ماشي يابسه، تكون عندها قوام كريمي، تكون كوم اون كريم. دونك با ليكيد و با دور. سورتو لازم تكون الوصفه هذه كما قلت لكم القوام تاعها يكون كريمي، يساعدنا في التطبيق ويعطينا النتائج اللي حابينهم سورتو. دونك كي يكون القوام كريمي ما راحش تغريسينا لابو تاعنا في التطبيق، وثاني ما تعذبناش، ما تتقطعناش، ما تجيناش بلاصه فيها وبلاصه ما فيهاش. مهم جدا انها تغطي كامل البشره بشكل يعني يكون متساوي، ماشي جهه يخدم فيها بيان وجهه ما يخدمش فيها بيان لو ماسك تاعنا. دونك مهم جدا التطبيق يكون كامل متساوي على كامل الوجه.
دونك والرقبه ننصح توجور كي نديرو ان ماسك للوجه نديرو الماسك هذاك مام للرقبه باش يعطينا لون موحد، باش ماشي تاني يبيض لنا وجهنا والرقبه تاعنا تقعد هكذاك لا كولور تاعها بلو فونسي باش تجي شابه بيان سور لا كولور تاع لابو تاعنا. وسورتو انا هنايا سي فري كو لو ماسك هذا يفتح بيان البشره كي تستعملوه رايحين ترضاو عليه فريمون، وان شاء الله كامل تستعملوه وان شاء الله كامل يعجبكم ويعطيكم النتيجه اللي عطاها لي ليا بيان سور. كيما راكم تعرفوني لو كان ما نجربش الحاجه ولو كان ما تعطينيش نتيجه مرضيه وشابه بزاف ما نبارطاجيهاش معاكم. دونك ماذا بيا ما تعيوش روحتيكم في باطل، وان شاء الله الوصفه هذه اللي تلقاها تنحي العجز تاعها تنحي التفنين تاعها تنوض ديرها سور بلاص. دونك سورتو كو لي كومبوزون هادوما جينيرالمون كامل عندنا في الدار، واللي ما عندهاش صابون دزاير معليش تستغنى عليه، واللي ما عندهاش القارص تقدر تستعمل مغرفه اتاي تاع خل ابيض، مغرفه اتاي ماشي مغرفه قهوه. دونك كيما راكم تشوفوا شوفوا لا تيكستور تاع لو ماسك هايله. دونك لا تيكستور ديالو تجي كيما لا مايونيز، فوالا هكذا باش ما نطلعوا ما نحطوا، تجي كيما لا مايونيز لا تيكستور تاعها، القوام تاعها يكون كيما لا مايونيز. التطبيق تاعها يجي بزاف ساهل، طبقوها بشكل متساوي كما قلت لكم، مهم جدا باش تعطيكم النتيجه كامل على الوجه والرقبه، ماشي جهه تخرج وجهه ما تخرج. دونك ان شاء الله كامل طبقوها بهذا الشكل وتحضروها بهذا الشكل وتعطيوني ان شاء الله تفرحوني ان شاء الله، تكتبوا لي في لي كومونتير وتقولوا لي باللي خرجت لكم بيان. دونك هنايا حنستعمل يدي مام باش نوري لكم الطريقه اللي تفركوا بها الماسك ديالكم. دونك الماسك ديالكم انا نقول جينيرالمون نخليوه 15 دقيقه، مي ابري سا ديبون لو كليما اللي تكون فيه لا بيرسون. دونك ليسونسيال حتى ينشف لو ماسك ديالكم. طبقتوا الماسك ديالكم طبقتوه كامل بيان سور، ومن بعد مور ما ينشف لو ماسك ديالكم كيفاش رايحين تنحيوه بهذا الشكل اللي رايحين تشوفوه، الشكل الدائري هذايا تنحيو به لتحت في لو مونطون ديالكم، يعني في لو مونطون ديالكم تقدروا تستعملوا الشكل الدائري كي تنحيو. وهدايا في الخدود نحيو للفوق، توجور نحيو للفوق باش يكون الشد او ميم طون. هنايا لي كوتي تاع النيف بيان سور بالشكل الدائري، والنيف من الفوق بالشكل كيما شفتوه تحطوا للتحت. هنايا نجيو المنطقه اللي تحت العين نحيوه هكذا كيما راكم تشوفوا بصح با بلوس دو 2 à 3 fois ça dépend les peaux parce que على بالكم بلي لا بو تاعنا اللي تحت العين اللي تري سنسيبل il faut pas l'agresser donc il faut pas forcer، ماشي نجيو نسقموا حاجه نفسدوا حاجه واحده اخرى. دونك وهذا الماسك سكي بيان فيه سي كو هايل كم انتي سيرن اوسي، دونك رايحين تلاحظوا الاختلاف. ان شاء الله كامل تسيوه خطره في الاسبوع يكفي، وبالصحه والراحه.